الناس الإلحاد هو أيضا إيمان بالغيب، والدين هو أيضا يعني مثلا الملحد هو يقول ليس ما وراء هنا أي إله، صح؟ كيف تقول؟ أنت تؤمن بالغيب، يعني ما رأيت هنا وكذلك المتدين هو يقول هناك إله هو خلق الكون فهذا. ولكن يا أستاذ أني أنت ما شاء الله تسكن وتسافر في العالم كله، ونحن يعني في وطننا يعني هناك لا يوجد ملحدون، ولكنهم يعني أنا أنت يعني لقيت ملحد الفطري، يعني الملحد هو الذي ولد في بيت الملحد، صح؟ مثلا رجل صيني، صح؟ منذ سنوات هم ملحدون، صح؟ وكذلك رجل هو ألحد، يعني هو ترك الدين. ما توجد الفرق بينهما. يعني الرجل الملحد هو ذهب إلى الإلحاد بالتفكر